كتب الله لأغلبن أنا ورسلي كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. كتب في قلوبهم الإيمان كتب في قلوبهم الإيمان كتب في قلوبهم الإيمان كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها
أولئك حزب الله. أولئك حزب الله. ألا إن حزب الله هم المفلحون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه والله يا جماعه المشروع هيبقى انا عايز اشوف هيكتب ايه ما تقولوا بس بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أأنتم أشد خلقا أم السماء أأنتم أشد خلقا أم وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة